يعني أنا أقول أني لو شاب صعب أتزوج، صعب أختار، شلون أثق على اللي دا أشوفه وأسمعه؟ يعني صعب. الخيانة صارت شي عادي حتى عند البنات، عادي إنه تحكي ويا هذا وتحكي ويا ذاك، والله هذا أحبه بس هذا يعجبني، والله على مود من أتعارك ويا هذا هذا موجود. وهاي كارثة. يعني الخيانة يعني أشوفها كارثة كارثة. يعني أنا حتى المتزوجات أقولها إذا رجلك أسوأ إنسان بالدنيا مالك حق تخوني، انفصلي، عيشي مثل ما تريدين. ما أحلل الخيانة لو مهما كان الشخص الآخر هو ظالم ومقصر وأسوأ ما خلق الله، ما أحلل. الخيانة صارت عادي بهالوقت. وين تأنيب الضمير؟ وين مخافة رب العالمين؟ وين الكرامة؟ وين المحسوبيات؟